السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متابعين قناة عطاليو، أهلا وسهلا بكم من جديد مع 4 قصص مرعبة حدثت مع 4 ضباط من الشرطة. قبل أن نبدأ في سرد القصة، أتمنى أن تشتركوا في قناتنا لكي يصلكم كل جديد، وأن تعملوا لنا اللايك إن أعجبتكم القصة، وأن تشاركوها مع أصدقائكم. عمل أبي كمستقبل مكالمات الشرطة منذ مدة طويلة. قام البارحة بإخبارنا بأغرب مكالمات هاتفية تلقاها. قال أنه ذات ليلة تلقى اتصالا هاتفيا، ولكن عندما قام بالرد على المكالمة لم يجبه أحد. ولكن الغريب في الأمر هو أن هذه المكالمات حصلت عدة مرات، ولكن عندما يقوم بالرد على المكالمة لا يجيبه أحد. فقرر أن يخبر إحدى الفرق لكي يذهبوا ليتفقدوا مكان المتصل. ولكن عندما وصلت الشرطة إلى منزل المتصل قرروا أن يقتحموا المنزل، ولكن انصدموا بما رأوه. لقد وجدوا جثة رجل ميت منذ 5 أشهر. ولكن الشيء الغريب هو أن المنزل ليس به كهرباء، لذلك كان من المستحيل أن يتلقوا تلك المكالمات. كان عمي رئيس دورية شرطة في بلدة صغيرة بنيو مكسيكو. كان أقوى شخص في عائلتنا، جاد بشكل كبير ولا يتميز بروح الدعابة. لذلك عندما أخبرنا بهذه القصة صدقناه بدون طرح أي سؤال. تدور القصة حول صحفي محلي يدعى بورد، كان ينشر معظم الأخبار التي تدور في البلدة، كما أنه يحب أن ينشر معظم قضايا الشرطة أسبوعيا. كما يتميز بروح الدعابة، كان يتمازح مع الناس وكانوا الناس يحبونه كثيرا. لكنه للأسف توفي بسرطان الرئة. كان يرغب في أن يحرق بعد موته، لكن لم توافق زوجته بما قاله وقامت بدفنه. لكن خلال الأسابيع الموالية بدأ الناس يتحدثون بأنهم رأوا بورد في الأماكن التي كان يذهب إليها. لكن حوالي 30 شخصا قدموا بلاغا بأنهم رأوا بورد في أماكن مختلفة، ولكن لم يصدق عمي ذلك. لكن في إحدى الليلة ظهر عمي وعمتي على عتبة بيتنا، ولكن كانت وجوههم شاحبة. فسألناهم عن ما حدث، فأراد عمي أن يجلس أولا، فأخذ نفسا عميقا ليبدأ بإخبارنا بما حدث. قال بأنه كان جالسا مع عمتي يشاهدون التلفاز، وبدأ يحك أذنيه مرات عديدة. فسألته عمتي عن السبب، فاستدار إلى جهتها ليلاحظ أن باب غرفته يفتح لوحده، ليجد بورد واقفا هناك. فقفز عمي من مكانه ليثير انتباه عمتي، لتلتفت عمتي هي أيضا لترى بورد واقفا هناك. لكن عمي بدأ يحدق في عينين بورد، ليبدأ بورد بالابتسامة وتوجه نحو باب المنزل ليخرج ويغلق باب المنزل وراءه. لكن عمي تحكم في نفسه وحمل بندقيته وتوجه خارجا ليبحث عن بورد، لكن لم يجد له أثر. بعد ذلك توجهوا نحو منزلنا لنتفقد منزلهم بعد أن أخبرونا بالقصة، لكن لم نجد شيئا. فعادوا ليناموا في منزلنا تلك الليلة. لكن الناس بدأوا يقولون أنهم يرونه بعد ذلك، حتى أن رآه أبي رفقة صديقه في قبو منزلنا. في بداية الأمر بدأوا يشعرون بحكة في آذانهم ليرون مباشرة بورد بعد ذلك. لكن خلال الأشهر الموالية قالوا الناس بأنه بدأ أسوأ من المرة السابقة. لكن أبي استنتج أن جثة بورد بدأت بالتحلل، وطيف شبحه يعكس ذلك التحول. لكن منذ ذلك الحين عندما أحس بحكة في أذني إلا وشعرت بالخوف. بدأت مؤخرا العمل كحارس أمن. كانت إحدى مهماتي الأولى هي مراقبة مجموعة منازل معروضة للبيع خارج البلدة. لقد عشت أحداثا غريبة خلال عملي هناك لمدة 3 أيام. عند قيامي بدوريات في الحي كنت غالبا أرى الناس يراقبونني عبر النوافذ العليا لمنازلهم، لكن عند تحققي من كل منزل لا أجد أي شخص هناك. واحدة من المهام التي كلفت بها هي القيام بإطفاء الأضواء والأجهزة الإلكترونية في جميع المنازل المعروضة للبيع. مرت الأمور بشكل عادي في اليوم الأول،
لكن لم تكن كذلك في اليوم التالي. مباشرة بعد دخولي إلى المنزل الرابع كنت متجها لإطفاء الأضواء المطبخ. فجأة انطفأت الأضواء لوحدها. لم يكن عطبا في الكهرباء لأنني كنت متأكد من ذلك. ثم بعد دقيقتين عادت الأضواء لتشتعل من جديد. ولكن الغريب في الأمر هو حتى المنزل المجاور انطفأت فيه الأضواء، وعندما ذهبت للتأكد عادت الأضواء لتشتغل من جديد. عندما انتهيت من إطفاء الأضواء من جميع المنازل عادت مجددا للإضاءة في المنزل الأول والثاني. خلال اليوم التالي بدأت الأمور تصبح أكثر غرابة. انطفأت الأضواء وتضيء كلما دخلت لإحدى الغرف، كما سمعت بعض الأصوات في الطابق الثاني من إحدى المنازل، كأن شخصا ما يريد أن يخيفني. لكن أغرب شيء هو ما رأيته قرب حوض السباحة. رأيت حيوانا ما أظن أنه كان قطا في الأول، حتى تحول إلى شيء آخر، ثم بدأ بتغيير لونه أمام عيني قبل أن يهرب باتجاه الظلام. لكني فسرت الأحداث الأولى بأن هناك عطب في الأسلاك، لكن ما حدث قرب حوض السباحة أخافني بشدة لأنني لم أجد له تفسيرا منطقيا له. كما كنت عائدا مع 6 صباحا مررت قرب إحدى المنازل لأصطدم بشيء ما كاد أن يسقطني على الأرض. ولكن الشيء الغريب هو لا يوجد شخص هناك، لكن ما حصل أرعبني بشدة. ولكن منذ ذلك الحين طلبت من مديري ألا يرسلني مجددا إلى ذلك الموقع. تلقيت مكالمة من امرأة عجوز قالت أنها تسمع خطوات شخص ما في منزلها. ظنت أنه كان شبحا، فقمنا بإرسال دورية إلى منزلها وأكملنا حديثنا معها عبر الهاتف لأنها كانت خائفة جدا. لكن بعد 3 دقائق من اتصالها قالت أن هناك رجل يقف خارج فنائها الخلفي. تجمدت العجوز في مكانها فظلت تحدق في الرجل. قالت أن هناك رجل كان واقف لمدة 2 دقائق على الأقل ثم رحل. لكن عندما وصلنا إلى عين المكان ذهبت لتفقد العجوز، حيث اتجه الضابط الآخر لكي يتحقق من أن الفناء الخلفي لا يوجد به أحد. وأنا بدأت التحدث مع العجوز، حيث دخل الضابط وهو يقول لا يوجد أثرا في الفناء الخلفي. ثم قررنا تفقد المنزل قبل مغادرتنا لنكتشف بعد ذلك أثر أقدام في الغرفة التي كانت فيها العجوز تحدق في الرجل الغريب. سألتها إن كانت قد ذهبت إلى الخارج أو زارها أحدا في ذلك اليوم، ثم أجابتني وهي تقول أنها تعيش بمفردها وأنها لا تخرج أبدا من المنزل. بعد ذلك استنتجت أن ضعف نظر العجوز وسمعها قد جعلها ترى انعكاس الرجل الغريب في الزجاج، وتظنه أنه كان واقف في الفناء الخلفي، لكن في الحقيقة كان واقفا وراءها ب1 خطوات. لكن لم نعلم ما هي نوايا ذلك الرجل. لكن تلك العجوز كانت محظوظة جدا عندما لم تغلق الهاتف. كانت هذه هي أغرب القضايا التي عشتها عندما كنت أقوم بدورياتي. أتمنى أن تكون القصة أعجبتكم، فإن أعجبتكم القصة فاتركوا لنا لايك وشاركوا القصة مع أصدقائكم واتركوا لنا تعليق. فقد كان معكم أخوكم أيوب من قناة عطاليو. دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.